السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة حكايات بلادنا. هنا غد نعيش معاكم لحظات ديال التشويق، الغموض وحكايات زمان، قصص شعبية، حكايات غريبة وأسرار من تراثنا المغربي، كلها بالدارجة باش تحسوها قريبة منكم. يلا وجدوا راسكم وخليوا الخيال ديالكم يسافر معانا في عالم الحكاية. وإلى عجباتكم ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. زمان كان واحد الراجل فقير خدام حطاب، كيمشي كل نهار للغابة يقطع الحطب ويبيعه في المدينة. نهار من النهارات وهو كيقطع في واحد الشجرة كبيرة بزاف، سمع صوت رقيق كيعيط عليه: عافاك وقف، راه هاد الشجرة هي ظهري. تفاجأ الحطاب، وقف وشاف قدامه واحد الجنية لابسة بياض وكتلمع بحال القمر. قال ليها: سمحي لي يا لالا، ما كنتش عارف، أنا غير باغي نعيش ولادي. الجنية عجبها كلامه حيت كان صادق وطيب، وقالت ليه: غادي نساعدك، ولكن بشرط ما تقول حتى لواحد على السر ديالي. وعطات له واحد الكيس عامر بالذهب. فرح الحطاب ورجع للدار، بدات حياته كتبدل، ولات عنده دار زوانة وولادو عايشين بخير. ولكن مراتو بقات كتسولو: منين جبتي هاد الفلوس؟ وبزاف ما قدرش يكتم السر وقال ليها القصة كاملة. نهار تالي رجع للغابة، بغى يشوف الجنية، ولكن ما بقاتش. الشجرة ولات ناشفة وما بقاش فيها حتى حياة. إلا عجبتكم هاد القصة ما تنساوش ديروا لايك وتشتركوا في قناة حكايات بلادنا باش يوصلكم الجديد كل نهار. وخليوا لنا التعليق، واش عندكم شي قصة سمعتوها في دواركم ولا مدينتكم؟ يمكن نعاودها هنا.